بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح أشرح برنامج جدا مهم، خاصة في المجال التعليمي أو المجالات الأخرى. البرنامج هذا أنا استفدت منه في مجال التدريس، خاصة أنه أقدر أجمع صور متعددة وأضيف عليه مقطع صوت، يصير لي مقطع فيديو مش باوربوينت، فيديو، وهذا اللي كثير يبحث عنه. طبعا أنا حاولت أحمل البرنامج، طبعا جيت بحمل البرنامج، برنامج غير مجاني، وإذا جيت خلاص أعمل الفيديو يصير عندي شريط أصفر مزعج على الفيديو، يطلب مني شراء النسخة الأصلية. طيب أنا ما أبي أشتري النسخة الأصلية، في عدة أمور أقدر أسويها بحيث أنه يكون عندي مجاني. هذا هو المجلد اللي فيه البرنامج. أبدأ أول شيء، قبل كل شيء أطفي الإنترنت عندي نهائيا. خلاص النت الآن أصبح عندي لا يعمل. طيب أطفينا الإنترنت وكل شيء تمام. الآن أبدأ أخذ ملف الريجستري هذا وأفعله تشغيل. أوكي تمام، الآن ملف الريجستري عندي فعلنا. نجي الآن لتفعيل البرنامج. راح أبدأ عادي تنصيب البرنامج بشكل جدا عادي، نفس تنصيب أي برنامج عندنا. next next next، التالي التالي التالي، إلى أن نصل إلى مرحلة الفينش، النهاية. هذه واجهة البرنامج. next next I agree next install. يبدأ الآن تنصيب البرنامج في جهازك. طيب هذا هو البرنامج proshow producer. طيب الآن بضغط فينيش. اوكي، يوم ضغطت فينيش طلب مني إغلاق البرنامج، وحال ما أعمل يس راح يعمل ريستارت للكمبيوتر، يعني راح يصير إعادة تشغيل للكمبيوتر، وراح نسوي هالخطوة وراجعين. عدنا بعد إعادة تشغيل الجهاز ولا زال الإنترنت غير متصل. نبدأ الآن ندخل على الفاير وول اللي هو جدار الحماية، ونعمل بلوك للبرنامج. يعني بلوك يعني نهائيا ما يقدر يدخل معانا البرنامج. ننسخ الاسم proshow producer، وندخل على البحث ونكتب هنا fire، بدايتها FIR، وتظهر لنا هنا اللي هو Windows Firewall with Advanced Security. ندخل عليها. مجرد ما ندخل عليها نختار Outbound Rule. اوكي، بعدين Action، نختار New Role، نفس الخيار Program ما نغيره، ثم نختار Next. نجي هنا للباث اللي هو مسار البرنامج اللي نبي نمنع عنه الانترنت حتى لو كنا متصلين بالانترنت. نختار بروز، نروح لسطح المكتب. ليش سطح المكتب؟ بروح للبرنامج اللي عندي اللي هو بروشو، هذا هو. طيب كيف اخذ الباث وهو موجود على سطح المكتب؟ من خصائص، لا، كليك يمين على نفس البرنامج وادخل على open file location، فتح موقع البرنامج. فتحنا. بعد ما فتحنا موقع البرنامج هذا هو proshow، نضغط open. خلاص بهالطريقة فتحنا الباث حق البرنامج. طيب نعمل next block the connection، يعني
نقفل الاتصال عنه نهائيا، بين النكست نفس الخيارات ما نغيرها، نكست، نكتب اسم البرنامج، واحنا نسخنا قبل شوي اسم البرنامج، نسوي نفسها لصق proshow producer، ونكتب no connect to internet، بعدين finish. خلاص proshow producer، الآن علامة الحظر معناته انه ما راح يكون متصل بالإنترنت. طيب نقفل وندخل على البرنامج الآن، نشوف هل هو مجاني أم لا. ما ظهرت لنا أي شاشة هنا تدل على شراء البرنامج أو عدمه. تمام. إذا جينا بنسوي عرض جديد نختار من هنا blank show، نختارها. طبعا أنا أحب أختار دايما 4:3 حتى يكون عندي مربع على كامل الشاشة، وليست 16:9 اللي هو يكون مربع عرضي كسينمائي، فأنا أفضل 4:3. create. طيب واختار أي خيارات اللي عندي، الصور أو أي شيء. طيب الحين أنا بقفله وبشغل النت، نشوف هل بيتأثر أو لا. الآن الإنترنت موجود ومتصل. برجع أفتح البرنامج، وهنا يصير الامتحان للبرنامج إذا كان مجاني أو لا. ندخل عليه، نفس الخيارات ما تغيرت، ما طلع لي مربع يقول لك أن البرنامج مجاني لمدة 15 يوم عليك شراءه. خلاص نعمل create. الآن أنا راح أسوي عرض فيديو بسيط عشان نشوف في النهاية إذا كان يطلع لي الشريط الأصفر أو لا، من باب التأكيد أيضا. نروح على سطح المكتب، أختار الصور اللي أنا أبيها للعرض. تمام. مثلا بشكل سريع هذه الصور. طيب أنا أبي مع الصور هذا مقطع صوت. طيب هذا هو مقطع الصوت موجود عندي، بس أبى أختار تايم لاين عشان يكون التحكم بالشرائح أفضل. فأسحب الآن، بسحب MP3 هذا، بسحبه هنا. تم السحب، والآن تلاحظون أنه تمت الإضافة. بعد ما أضفناه نبدأ الآن الشغل على الشرائح. نضغط كليك مرتين على الصورة عشان أسوي فيها إعدادات شكل، يعني شو زي كذا مثلا، أو مثلا كذا، أو أختار أي شيء أو كذا. يعني هو معطينا شوف كيف خيارات متعددة لشكل الصورة اللي أنت تبينها كذا مثلا، يعني كتأثير فقط. بعدين أبلاي. أوكي أوكي. أروح نلاحظ هنا نسوي عرض سريع. أوكي. طيب أنا الآن أبي أسوي شريحة انتقالية. كيف شريحة انتقالية؟ يعني إذا جيت أنهي الصورة الأولى بدخل على الصورة الثانية، أبي تأثير سريع، أبي حركة سريعة كذا على الصورة. كيف؟ الآن من هنا نضغط على الA B هذه مرتين سريعة، يعطيني هذا المربع. طبعا هذا الآن قاعد يحمل لي الشرائح الانتقالية الموجودة في الصورة في الجهاز أو للبرنامج نفسه. قاعد يحمل لي الآن، يحمل لي إياه علشان أختار الشكل المناسب، الشكل اللي أشوفه يعني يناسب الحركة اللي بسويها. طيب الحين بيعطيني، شوفوا كيف الخيارات الموجودة. طبعا هنا معاينة، بختار مثلا هذه، شوفوا كيف الحركة، أو مثلا هذه، أو مثلا الستاير هذه. في عدة خيارات، شوفوا كيف الخيارات موجودة بشكل كبير. أو مثلا هذه، شوفوا كيف بختار هذه، بختارها. طيب كيف اختارها؟ من أبلاي. بعد ما اختارها أروح لأبلاي، وخلاص تم اختيار الصورة. نشوف عرض سريع. شوفوا كيف، شوفوا كيف جدا جدا رائع. نجي للصورة هذه الثانية اللي بعدها. طيب أبى أختار لها شكل.
طيب في ناس يقولون نبي هذا الخيار، شو كيف؟ طيب أبي الحين أكثر من صورة، كيف؟ نفس الشيء، نختار أول شيء نختار الحركة، بعدين apply، بعدين اوكي. هذه هي الصورة، بس انها ناقصة، انا احتاج اعبيها صور. كيف؟ ايضا نفس الشيء، اجي اختار الصورة مرتين، يجيك هنا صور فاضية، يعني عبيها انتي. طيب كيف اعبيها؟ اختار صورة فاضية، اروح لنفس هذا الشيء، هذا الشكل، واختار براوز يعني عرض، واروح اختار صور اضافية من عندي من سطح المكتب. يعني الصور هذه انا ابي اضيفها مثلا، فاختار هذه مثلا. اللي بعده هذه، اختار مثلا صورة اخرى من هنا مثلا. اللي بعده، يعني هو جدا بسيط، بس يحتاج انه انتي تتمرسين ويكون الموضوع جدا بسيط. خلاص اوكي، نكتفي بهالقدر. اوكي طيب نشوف عرض سريع من هنا مثلا، نشوف كيف الصورة صارت جدا جميلة. طيب بعد ما عملت، ابي الان اسوي للفيديو هذا اخراج، يعني خلاص اخرج الفيديو بشكل نهائي. اضغط على هذا الخيار اللي هو publish، ضغطنا عليه طلعت لنا هذه يعني تبين تستعرضين اخر مرة تستعرضين تشوفين كيف صار الشكل. طيب بعد ما استعرضته، اجي عند هذه الخيارات الموجودة عندي هنا، عندي كل الخيارات لاخراج الفيديو. طبعا الافضل انك تختارين اللي هي custom video file، custom video file، نختار create يعني انشاء. طبعا يقول لك هنا الدقة اللي تبينها، دي في دي، دقة الدي في دي، ولا هاي ديفينيشن اتش دي، ولا فيديو سي دي، اي في اي. انا طبعا اختار اي في اي لانه اغلب مشغلات الفيديو تشغل لي هذه الصيغة، فاختارها، والاعدادات كلها راح اخليها زي ما هي، ثم اختار كرييت. يقول لي وين تبين تحطين الفيديو، اختار موقع الفيديو مثلا، واكتب الاسم اللي اريده للفيديو، ثم سيف. الآن قاعد يحفظ لي الفيديو. طيب خلاص حفظ لي الفيديو. نشوف الآن عرض للفيديو سريع. هذا هو الفيديو اللي اشتغلنا عليه. نشغله نشوف. شفتوا كيف؟ جميل. هذه الطريقة، طبعا هذه الطريقة مختصرة وسريعة يعني. أتمنى أنه أنتوا استفدتوا من الفيديو، وأتمنى أنه يعني أخواتي المعلمات يشتغلون عليه ويستفيدون منه، وبالتوفيق جميعا، وشاكرة لكم حضوركم.